مرحبا بكم معنا في مسابقة رمضان ياسر 2025. معكم ليندا بوبكر، ملكة جمال الجزائر 2024، واليوم جيت نحكي لكم على هذه المسابقة اللي تقدروا تربحوا فيها العديد من الجوائز القيمة كل أسبوع. الفائزين بالمرتبة الأولى راح يتحصلوا على un iPhone 16 Pro Max، والفائزين بالمرتبة الثانية راح يتحصلوا على des appareils électroménagers de la marque Schneider. الفائزين بالمرتبة الثالثة راح يتحصلوا كذلك على جوائز قيمة، وهذا كامل بحضور un huissier de justice. طريقة المشاركة سهلة بزاف، ما عليكم غير تدخلوا في l'application تاع ياسر وتستعملوا الخدمات تنقلاتكم، قضيانكم via ياسر ماركت، ولا les livraisons تاعكم ماكلة، gâteau، dessert. ما عليكم غير تستعملوا le code promo رمضان باش تدخلوا مباشرة في السحب العشوائي. حظ موافق للجميع، وخلي ياسر تيسر لك حياتك. صحة رمضانكم.